Réunion مع السقاق، كلف المدير الرياضة مع، نسيت اسمه شكون هو، قال له باللي كمل مع عبد الرحمن. او جا من امريكا، انا خليت عائلتي كاع في امريكا 20 سنه. كل العائلة راه في امريكا. أكيد، نعم. جيت يعني زياره، انا حكموني، قال لك نحتاجوك، اقعد اقعد، كيما يعني كاع الجزائر، والله هكذا. يعني الانسان بلا ما يهضر على ال salaire تاعو واش كان يتوشي وجيت هنا. Sacrifié يعني، يعني ضحيت. Sacrifié. ومن بعد كي درنا اجتماع مع الوزير وبالقاضي، بالقاضي noté، ومن بعد نسنى هذا بالقاضي ولا شكون المدير هذا. بالقاضي. شهر، شهرين، 3 شهور يعيط لي يعني. ومن بعد كي عيطت انا تقلقت، لان les Jeux Olympiques قربوا. قلت يا ودي voilà، les Jeux Olympiques قربوا، خط الطريق وجدناها نعطيناها للوزير، لازم درك نبداو. كي قلت له رانا رانا retard في la préparation، بالكلمة هذه غاضني الحال. قال لي، قلت له انا retard، قال لي كان retard، بالكلمة هذه. يعني والله غاضني الحال، غادت ما لقيتش. وزيد كي يعني باش حبوا يعاونوني، واش قال لي؟ نعطوك سيارة تحتاج، نعطوك ordre de mission. انا الهدف تاعي كنت باش نشوف les athlètes وراهم عايشين، كيفاش راهم عايشين، باش نروح عندهم. باش نروح عندهم نشوف واش راهم ياكلوا، واش راهم يلبسوا، واش المشاكل تاعهم، باش نروح مباشرة مع الوزير باش نفرش المشاكل اللي كانوا عايشينها، باش نديهم اللي installés في اليابان، اللي installés في الولايات المتحدة الامريكيه، اللي installés في انا على بالي تستاليهم في الجزائر هذا الشيء. لا، مش لا، انا نهضر على الرياضيين اللي قادرين يجيبوا des médailles، ماشي نهضروا على ماشي potentiels médailles. يعني ماشي نقول لك، قلت لك يعني انا عندي اكيد رياضيين نخبه، المستوى العالي، اللي يقدروا يجيبوا لنا ميداليات. اللي يقدروا يجيبوا لنا des médailles، ما لازمش نضيعوهم كما ضيعنا بزاف les athlètes. يعني ضيعنا وضيعنا وما زال نضيعوا. وشوف لحد الان بقنا كما قلت لك 7 شهور على الالعاب الاولمبية ورانا متعطلين. والله نتمنى هذا النداء يصل للسيد رئيس الجمهورية شخصيا. كيف انت يهدر مع السيد قال له رانا كاع retard، انت راك retard، رانا كاع، كيف retard هذا؟ مانيش فاهم، والله ما فهمت. قال له رانا جبتوه باش يدير programme تاع les athlètes potentiels médaillés، قال لهم المريخ بعتوهم، ال Japon، الولايات المتحدة الامريكيه، باش يديروا les bourses باش يبريباريو. قال له رانا retard. قال له يا ودي قريب له، قال له رانا كاع retard. علي بن شيخ، عندك تفسير؟ والله est-ce que ما مش حابين انه الجزائر ترفع العلم تاعها في اولمبياد باريس؟ انا والله ما راح نتكلم لك والو على هذا الشيء هذا. دعوه رايحة للهاويه. شباب عندنا peuple jeune ينجموا يديروا العجب، ولكن كاين quelque chose qui ne va pas، ولهذا انا ما نتكلمش، خليها تروح وين حبت. قبل ما نروح لك c'est comme ça، خليها تروح وين تحب، لا médaille لا rien du tout، لا كاع retard، لا كاع ما نخدموش، لا كاع لا كاع لا كاع، خليها تروح وين حبت. الشقيق مرسلي تذكر ما حدث لشقيقه نور الدين، البطل تاعنا اللي نحييه ونقولوا له دائما نبقاو نفتخروا بما قدمته للجزائر. وش حدث له في سنوات نهاية الثمانينات بداية التسعينات لما كان بطل عالمي junior؟ يعني تصوروا ما حدث له كما راه يحدث لهذوما potentiels médaillés في les Jeux Olympiques. نستمع. من بعد يحسوا، علاش يحسوا؟ لان هو جاز عليها ونجت عليها. وبعض الرياضيين تشوف des athlètes، des Européens ولا des Africains اللي كانوا معاك وكنت انت تفوز عليهم وصبحوا ابطال العالميين وابطال الاولمبيين، وانت المستوى تاعك مازال ما طلعش. هذا هو المشكل اللي صرا في الجزائر. ونفس الشيء يعني الانسان بلا ما نهضر وحنا، انا في وقتي اعوذ بالله من كلمة هذه الامور، جاتني bourse باش نروح لواشنطن State، البازو تكساس، باش نلتحق مع اونيرون والجماعه. كان يعني فيه blocage، فيه مشاكل، ما خلونيش نروح. يعني باش نقول لك واش صرا. ولهذا كي جات الفرصة مع نور الدين، كان نائب بطل العالم، دخل الجزائر بعد يعني بدا ما يخبي، télévision، la presse، la radio، العام الجاي نعطوك les moyens باش تحضر طوكيو، امور كثيرة. يعني استنيت 3 شهور، 4 شهور. يعني الانسان يقول الصراحه، رحت تكلمت مع رئيس الاتحاديه، قلت باللي voilà وقت تحضير جاز وعندنا البطولة العالمية في طوكيو. بقينا 3 سنين. والله يعني بصراحة هذه اللي غاتني بزاف بزاف. قال لي عبد الرحمن ما عندناش امكانيات، نعطي كما قال لي بالكلمة الفرنسويه، نعطي لك 50 دينار باش نور الدين ياكل الكسكروط في الكيوسك تاع شوفالي، نائب بطل العالم. ما كانش من سنة هذه في les années 89. سنة 1989. علي بن شيخ راهو ماسك راسه، هذه حقيقة يعني، هذو حقائق. قال له نعطيك 50 دينار باش ياكل كاسكروت كل يوم في الكيوسك تاع شوفالي ويروح يبريباري يدبر راسه. قال له احنا ما عندناش امكانيات. شيء يعني مش حابين يتعاود هذا الامر اللي صار في 89 للبطل نور الدين مرسلي سامح. Depuis 89 راني نشوف الامور ما تبدلتش. C'est pas normal. Pourtant الدولة وضعت كاع الامكانيات، دارت des bourses، عطات كاع الاموال باش نحضروا الرياضيين تاعنا في احسن الظروف. إيه، mais هناك مفارقة بين ال discours، le discours politique بالك راهو dans le bon sens pour donner tous les moyens les athlètes تاعنا في فرنسا في les Jeux olympiques، ولكن المسؤولين المعنيين باش يجسدوا هذه القرارات السياسيه، انا جاب لي ربي راهم دايرين barrage، un faux barrage. باش انا نشوف les échos اللي يجونا من les fédérations، القرارات السياسية لا تطبق في الميدان. الخلل اين هو؟ انا اظن ان الخلل يكمن في وزارة الشباب والرياضه، لان وزارة الشباب والرياضة هي المكلفه بتجسيد هذه القرارات السياسيه. واضح. معاذ نمرودي، كنت كلمت لنا انت على بطلة لالعاب القوى اللي كانوا حرموها من مزاولة الدراسة تاعها والامتحانات لسبب انه كانت في منافسه تمثل فيها الجزائر. ونعرفوا بلي هادو les athlètes d'élite عندهم وثائق، كي تروح ت participer في وزارة الشباب والرياضة تعطيك وثيقه، والامتحانات هادو يعاودوهم لك او يديروهم لك في ظروف خاصة وفي اماكن خاصه. لكن بما انه هو من منطقة تنس، من منطقة شلف، تكلمت لنا على هذا البطل. نسرين عابد. نسرين عابد. هي نسرين. يتكلم عليها، قال لك عاودت l'année وباباها راهو زعفان، وهي potentiel، او يقول واحد مختص كان مدرب تاع نور الدين مرسلي، راهو يتكلم، قال لك هذه future championne du monde، هذا على لسان بطلة أردوان في جونفي، بطلة العدو الريفي هنا في الجزائر 2023، كذلك كانت بطلة العرب في مصر، البطولة العربية في العدو الريفي. نتكلم، انت صحفي تهضر بالالقاب. خليني نسمع هذه قبل ما نروحوا للاستقبال. هذا يا ابو علام، ما تسبقش الاحداث. نسمعوه هو يهضر بتيك، انا عجبني يهضر تاع مدرب مختص، عطاك ب les chiffres، قال لك هذه دارت 2:30. نسمعوه. الوقت. واش قال؟ دارت وقت حسيبه بولمرقه في عندها توقيت تاع حسيبه بولمرقه باش future championne. هكذا ثاني عندنا بنت في الشلف دارت 2 دقائق و6 ثواني، يعني راهي cadette، ما شاء الله، عندها مستقبل، هذه تقدر تولي بطل العالم وبطل اولمبي. كنت يعني ندرس ونشوف، نتكلم مع الجماعه، redoublat، ما حبوش يديروا لها examen spécial، ما حبوش يديروا لها rattrapage. بابا زعفان، يما زعفان، والمدير قال ما ندير والو. شوف يعني واش كان يحكي. صح. شكون هذا؟ معليش قول باش. يا ريال طفله يعني من ولاية الشلف دارت 2 دقائق و6 ثواني، بطلة العرب، يعني ما احسن عدائين في العالم. نفس الشيء redoublat redoublat، يعني راهم découragés. والله راكو تدفعونا نقولوا ربما كلام ماناش حابين نقولوه، يعني راكو ديروا بالعاني. هنا راهم يديروا. خليني انت بعد ما تكلمت عليها انت، هو قال لك future، عطى ال chiffre، قال تقدر دير 2 2 36، c'est ça. المهم عطى. لا لا لا، même pas 2 2 36. المهم قال لك، قال تفازت في البطولة العربية على احسن الرياض سلطنة عمان وفي مصر وفي قال لك على احسن les meilleurs في العالم فازت عليهم. حنا كي هضرنا عليها هنا في الهداف، زاد هضر سي معاذ وقال باللي استقبلها الوالي، اعطينا 12 اكتوبر ولا 11 اكتوبر. بعد ما هضرنا هنا قال لك استقبلها وتم حل المشكل. هاي ليك الاستقبال. en présence de qui رضوان؟ في الوالي، مدير التربيه، لانه المعني مدير التربيه، مدير الشبيبة والرياضه، رئيس المجلس الشعبي. الوالد تاعها. كل الوالد تاعها، كل السلطات. ومن بعد ما قال لك على انه الحل. لا رضوان، هي واش ما يعرفوش، واش يتجاهلوا، انها محمية قانونا. مرسوم التنفيذي 15 213 متعلق بكيفية تطبيق احكام المتعلقة برياضي النخبة والمستوى العالي، المادة الرابعة واش تقول لك يا رضوان؟ تقول لك لازم تكيف له الدراسة تاعو الرياضي تاع النخبة لما يكون معني بطوله تاع دولية مثل الجزائر، تكيف له الدراسة تاعو مع التدريبات ومع المسابقات، وبعد ذلك ودير له امتحانات خاصة لما يعود. هذه ما طبقوهاش عليها، استقبلوها كانه مشكل ما كاش مشكل، وقالوا لها redoubler. زين نعطيك l'information، المعلومه الاخرى قالوا لها انها تمثل الجزائر في العدو الريفي، انا ما اعتقد بطوله مدرسيه، شيء من هذا القبيل، في الايام الماضيه. قالت لهم انا ما نقدرش، حتى الوالد تاعها قال لهم ما نقدرش، بنتي ماهيش محميه، نبعثها دير ومن بعد ما تجوزوا مسابقات، وبعد ذلك تزيد تعاود، لما تعود الجزائر زيد تعاود ت redoubler ها. انا هنا وجهت نداء وزارة الشباب والرياضه، وزارة التربيه، لانها محمية وهي ما زالها تزاول الدراسة تاعها باش ما يعاودوا لهاش العام. ولكن اليوم رانا تقريبا في نصف الموسم الدراسي، وهي كانت مضطرة انها تعاود العام، تعيد السنه. لانه ما جوزتش. ماشي ما تعرفش تقرا، ما جوزتش يا ناس الخير، ما جوزتش الامتحان. امتحان اصلا. كانت معنية عطاوها بالمنافسة. zéro في الامتحان لانها كانت تمثل في الجزائر في البطولة العربية وخدات la médaille d'or هي احسن. ونور الدين مرسلي او شقيق نور الدين مرسلي عبد الرحمن مرسلي قال لك هذه future championne olympique ولا championne du monde، قال لك دات les meilleurs temps تاع وقتها تاع الزمن تاعها وما خلاوهاش تقرا. سي علي، يعني هذه بيقولوا انا تفكرت كي شفت هكذا، تفكرت كي قلت انت الاسبوع الماضي او يوم الاحد، كي قلت والله العظيم يا الحفيد تاعي ما يدير الكاراتي، قلت غير نبدل له الرياضة هذه. راهم يقولوا لباباها حبسها ما تزيدش تمثل الجزائر. c'est très simple. انا 2.6 رقم قياسي وطني في catégorie تاعها. اسمع، انا واش محيرني، على بالك رانا في 2023، dans un mois 2024، la fin du monde وقيله يقرب، وقيله ربي اللي يعلم ربي اللي يعلم. بالغيب. احنا في السبعينات beaucoup de sportifs de haut niveau يقراو وكل شيء، بصح كي يكونوا في les stages وفي الاخر participer، كيعاودوا يجيو يديروا لهم، يعاودوا يقراو وحدهم ويديروا لهم، يسهلوا لهم كل شيء يمشي. احسب انت من السبعينات لليوم. 40 سنه. الامور t'avancer، normalement تقرا direct par internet، تاك تاك، يسهلوا لك. احنا اليوم رانا نتكلموا بلي athlète كيما هذه future championne du monde، لان c'est un expert لو يتكلم، ماهوش يتكلم واحد ما عارف واش مصنع يدير، يقول لك future championne du monde. وبنت المنطقة فيش إيه ما يعرفها مليح. إيه، بنت الجزائر ماشي بنت non، حبيت نقول لك يعرف les qualités تاعها. l'expert اللي ينطق كان expert. لو كان جا واحد من جارها ينطق قال من المنطقه، là on parle de l'Algérie et c'est un expert تاع هادشي لو يتكلم يقول لك future championne. من بعد عندها مشكل تاع الدراسه، من بعد مستقبلوها كاع. وانا واش ندير بهم يستقبلوها كاع؟ يعطيهم الصحة بالوالي وروح، يعطيهم الصحه. هذه تستقبلها بعد ما ال problème تاعها ما يكونش عندها problème كاع، ما تخممش يكون عندها مشكل، ما تعرفش بلي كاين مشكل، ما كاعش. تكمل دراستها، من بعد ما تجي ترفد تجيب les médailles d'or ولا championnat du monde، ومن بعد l'autorité تستقبلها وكاش cadeau ات كاش ما تبربرها. الله الله، oui. احنا اليوم رانا نتكلموا championne va être championne du monde، دير لها zéro. c'est une honte، c'est une honte. هذه نهضروا بكل صراحه، خاطرش هذيك كاش تقولوا لها انتم لغة ماشي الخشب، لغة الخيشه كاع. هذه دوكا ترفد روحها، هذه ترفد روحها تحكم billet d'avion تروح اي بلاد في اوروبا، اسبانيا، فرنسا، بريطانيا، امريكا، في les heures qui suivent. عندها الدار تاعها، عندها وين t'entraîner، عندها المدرب، عندها كل شيء. وعلاه؟ pourquoi؟ انا كي نقول كاين point d'interrogation كبير، انا نقول كبير. c'est anormal qu'un pays comme l'Algérie plein de jeunesse compétence عجب ما ننجم ما نزلنا نهضروا على الدراسة zéro، t'entraîner في شكاره، baignoire تاع بلاستيك، تمسخير. اي ابن عمي، ou بالعاني ou t'es incompétent، deux choses. ما كاش حاجة أخرى. ولا بالعاني c'est grave. incompétent خويا لازم قرارات يتخذوا وترفد انت. beaucoup de choses، beaucoup de gens doivent quitter le sport، ماشي كمدربين، كمسيرين. si l'administration sportive n'arrive pas à gérer ce genre de choses، ممنوع تكونوا انتم في مسؤول في وزارة او في فيدرالية او في اي حاجه. في فريق. ممنوع ممنوع، c'est pas possible. نتكلموا على هاد الحوايج، هل في تونس يتكلموا على هاد الحوايج؟ هل في السينيغال يتكلموا عليهم؟ لا، c'est pas possible. سمير. pas possible. شغل هذا يبين باللي التسيير مازالوا هاوي وهاوي، يعني في فئات في الطبقات الاولى تاع الهاوية كاع. نقدروا ان l'athlétisme en Algérie c'est un sport يقدر اللي نقدروا نفلحوا فيه، اللي جبنا les médailles، صح. جبنا des médailles، جبنا des champions du monde، ومازال قادرين نجيبوا des champions olympiques. donc انا à mon avis هذه n'importe quelle fédération elle devrait penser à un centre تاع النخبة. Pour normalement الطفلة كيما هذه، كيما قال avec le record هذا، هذه normalement تروح 100 متر وعندها même championne في العدو الريفي، تما plusieurs. هذه normalement déjà راحت déjà un centre d'élite باش غدوه تولي حسب بالمرقه واحدة اخرى. Et je vois باللي الطفلة قعدت في ال patelin تاعها وما ساعدوهاش في القراية تاعها. هذه ça m'étonnerait pas demain يقول لك.